أهلا بكم ومرحبا مشاهدينا الكرام إلى فقرة وجها لوجه، وفيها نتوقف عند إعلان رئيس الحكومة التونسية يوسف الشاهد تعديلا وزاريا منتظرا منذ وقت طويل، لكن رئاسة الجمهورية التونسية سارعت بإعلان أنها غير موافقة عليه. مع ضيفي مشاهدينا الكرام عبر الأقمار الصناعية من تونس العاصمة سيدة يسرى الميلي، عضو الديوان السياسي لحركة نداء تونس. سيدة يسرى الميلي، أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية هذه الدعوة. أهلا وسهلا وشكرا على الاستضافة. مرحبا بك ورحب أنا وأنت في الاستوديو بضيفي في الجانب المقابل سيد رضا إدريس، عضو المكتب التنفيذي لحزب حركة النهضة. سيد رضا إدريس، أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية هذه الدعوة. مرحبا، شكرا لك. مرحبا إذن أرحب بكم في هذه الحلقة. وحتى أعود إلى تصريحات رئيس الحكومة التونسية يوسف الشاهد، يقول أن التعديل الوزاري الذي أعلن عنه أمس يهدف وفق تعبيره إلى وضع حد للأزمة السياسية الراهنة. ما تعليقكم على هذه الحكومة، وهل وضعت فعلا حدا للأزمة الراهنة؟ أبدأ معك عبر الأقمار الصناعية من تونس العاصمة السيدة يسرى الميلي، عضو الديوان السياسي لحركة نداء تونس. مرحبا من جديد. شكرا. هذا التحوير هو الخطوة الأخيرة لحركة النهضة لتمسك بالأمور وطبعا لتحكم. هذه الخطوة سبقتها خطوات عديدة، بدأت من وثيقة قرطاج عندما تمسكت حركة النهضة بشكل غير مفهوم برئيس الحكومة الحالي، ثم بعد ذلك بدأنا نفهم طبعا العلاقة بين رئيس الحكومة وحركة النهضة، طبعا لأنها أرادت تعميق الأزمة السياسية، والآن بتمرير تحوير وزاري بالقوة قد أزمت الأوضاع، والهدف طبعا هي وصولها إلى انتخابات 2019، وهي ممسكة بدواليب الدولة بطريقة غير شرعية وبطريقة ضربت في العمق إرادة الشعب التونسي في خلال 2014. أيضا ضربت العلاقة بين رئاسة الدولة وبين الحكومة الحالية، وهذا أيضا هدف من أهدافها. نعم، إذن تمرير تحوير وزاري بالقوة مما أزم الأوضاع. تتهم حركة النهضة ضيفتي من تونس العاصمة بأنه ضرب العلاقة ونخرها بين رئيس الحكومة ورئيس الدولة. ما تعليقك أنت سيد رضا إدريس، عضو المكتب التنفيذي لحزب حركة النهضة، أولا على هذا التعديل الذي أعلنه يوسف الشاهد وأنتم طرف فيه، وأيضا على الرفض الفوري من قبل رئاسة الجمهورية لهذا التعديل؟ السيد رئيس الحكومة أعطى المبررات والدواعي لهذا التعديل الحكومي، والحقيقة أن التعديل الحكومي كان مطلبا ملحا منذ أشهر، منذ حوار قرطاج 2، حيث تم الاتفاق على 62 نقطة هي مجموعة من الإصلاحات المتعلقة بالملف الاقتصادي والاجتماعي اللي هي ضرورية لإنعاش الاستثمار في بلادنا، لإحداث منهجية اقتصادية في عودة التنمية إلى تحقيق مطامح التوانسة في الحقيقة في العدالة الاجتماعية وفي الإصلاحات الاقتصادية. النقطة 64 كانت تتعلق بوضع الحكومة، وكان هنالك مسألة حولها إجماع أن الحكومة ينبغي تعديلها، وكان هنالك فريق آخر يريد تغيير الحكومة برمتها بما في ذلك رئيس الحكومة. نحن كنا ندافع على فكرة تعديل الحكومة من أجل أكثر نجاعة، من أجل أن تمسك الحكومة أكثر بعد أن تجري تقييما لعملها للسنتين الأخيرتين، حتى تستطيع أن تتناول الملف الاقتصادي والاجتماعي والإصلاحات المطلوبة بأكثر اقتدار وبكفاءة أكثر فيما يتعلق بما تبقى من مرحلتها من هنا إلى انتخابات التشريعية والرئاسية 2019. إذن نحن كنا ندافع على استقرار الحكومي كجزء من الاستقرار السياسي، بمعنى المحافظة على رئيس الحكومة، لأن تغيير رئيس الحكومة هو الإطاحة بالحكومة برمتها. حدثني على مسألة ما حدث من هذا التعديل، هل أزم الأوضاع سيد رضا إدريس؟ هو أزم وضع حزب نداء تونس. جيد.
هو أزم وضع حزب نداء تونس الذي هو للأسف الشديد متأزم بطبيعته. جيد، أتوقف عند هذه النقطة وتسمحك في العودة للسيدة يسرى الميلي. يقول إن هذا التعديل أزم وضع حزب نداء تونس المتأزم بطبيعته. يقول ضيفي الشاهد لم يتجاوز صلاحياته، لم يخرق الدستور يقول كثيرون، وبالعكس بل لبى رغبة ملحة منذ وقت طويل في تعديل هذه الحكومة وإدخال أو ضخ دماء جديدة فيها من أجل نجاعة أكبر. تفضلي سيدتي يسرى الميلي. يعني أولا لنترك تأويلات الدستور إلى أهل القانون والقانون الدستوري، لأن حركة النهضة ورئيس الحكومة أصبح يؤول الدستور على مقاسه، ونحن نعرف أنه في تونس هناك تأويلين للدستور في علاقة بالتحوير الوزاري، وبالتالي لنترك هذا إلى أهل المهنة. ثم أنا أقول أن كلمة الاستقرار الحكومي التي صدعت حركة النهضة رؤوسنا بها هي ما هي إلا محاولة لضرب الاستقرار السياسي. هي تتذرع بالاستقرار الحكومي طبعا لخلق أزمات داخل نداء تونس. أنا أود أن أفهم سيدة يسرى الميلي لما هذا رئيس سيدة يسرى الميلي عفوا على المقاطعة، حتى نبقى في صلب الموضوع مباشرة، أن لا يتحول الأمر إلى ربما سجال مع حركة النهضة ونتحدث عن الاستقرار الحكومي فقط. أنا أود أن أسأل ما الذي يعيب هذا التعديل الوزاري الذي قام به رئيس الحكومة من وجهة نظركم أنتم، حتى نفهم وحتى يجيبك سيد رضا إدريس على هذا الأمر؟ أين الخلل من وجهة نظرك؟ هل هو خلل شكلي؟ هل هو خلل في المضمون تحديدا في هذا التعديل الحكومي؟ طبعا الإخلالات عديدة ومتعددة بعلاقة بهذا التحوير الوزاري. أولا لم تقع استشارة حركة نداء تونس في هذا التحوير الوزاري، وتم تجاوزنا طبعا كحزب أول رابح في الانتخابات 2014. ثم لم يقع التشاور أيضا مع العديد من الأحزاب المنضوية تحت العائلة الوسطية، وأيضا مرر التحوير الوزاري بدون استشارة رئيس الجمهورية. ونحن نعرف أن في هذا التحوير الوزاري هناك وزراء سيادة، ومن قال للسيد يوسف الشاهد أن السيد رئيس الجمهورية لا يريد تغيير وزراء السيادة. هناك أيضا خلل في الإجراءات التي يجب اتباعها لتمرير التحوير الوزاري. أيضا هناك العرف المعمول به، وهو أن يقدم رئيس الحكومة تحوير وزاري للسيد رئيس الجمهورية، فرئاسة الجمهورية تطلب تمرير التحوير على البرلمان، وهذا لم يقع لأن رئيس الحكومة وطبعا ومن وراءها من أحزاب مشاركة في هذه الحكومة تعرف أن رئيس الجمهورية سيرفض هذا التحوير. جيد. هذه هي الإخلالات. جيد. هناك أبعاد أخطر سيدي، هناك أبعاد أخطر. هذا التحوير هو انقلاب على الشرعية، هو انقلاب على الدستور، على الأخلاق السياسية. هذا جيد. حتى أوفي ضيفي حقه. أهداف خطيرة ويجب التصدي له. جيد. وراء هذا التعديل أهداف خطيرة، انقلاب على الدستور كما قال نداء تونس في بيانه اليوم. يعني تم ضرب عرض الحائط بالعرف الجاري العمل به، بحتى الأخلاقيات السياسية كما ذهب إلى ذلك البعض. لم تتم استشارة حزب نداء تونس، لم تتم استشارة أحزاب أخرى، لم تتم استشارة حتى رئيس الجمهورية في هذا الأمر الجلل. سيد رضا إدريس، ما الذي الناطقة الرسمية باسم رئاسة الجمهورية قالت بأن السيد رئيس الجمهورية يتحفظ على التمشي الذي تم به الإعلان عن هذه الحكومة، حيث لم تتم المشاورة لرئيس الجمهورية وإنما تم الإعلام. رئيس الحكومة أعلم رئيس الجمهورية بهذا التحوير الوزاري. رد الحكومة أن التشاور مع رئيس الحكومة بموجب الدستور في الفصل 92 لا يكون حصريا إلا إذا تعلق الأمر بتغيير وزير الخارجية أو وزير الدفاع. فيما عدا ذلك فتلك صلاحيات كاملة لرئيس
الحكومة. إذن السيدة التي من ناحية تقول أنه ندع الجدل الدستوري لأهل الاختصاص، ومن الناحية الثانية تقول هذا التحوير فيه إخلالات دستورية. هذا النقطة الأولى. النقطة الثانية، أنا تجنبت الجدل فيما يتعلق بحزب حركة النهضة، حيث بدأ الاتهام بالرغبة في تغول حركة النهضة من خلال هذا التعديل. أريد أن أذكر وأقول بأن في الحكومة الحالية التي أعلن عنها بالأمس السيد رئيس الحكومة هنالك 9 وزراء من حزب نداء تونس، هنالك 2 من كتاب الدولة من حزب نداء تونس لم يستقيلوا ولم تتم إقالتهم من الحزب، في حين أن حزب حركة النهضة الذي يتوفر على 68 نائب، حزب نداء تونس له 51 نائب، ليس له في هذه الحكومة إلا 5 وزراء و4 كتاب دولة، بالإضافة إلى أحزاب جديدة اللي هو حزب مشروع تونس، اللي هي المبادرة الائتلاف الوطني، الكتلة الجديدة التي التحقت بهذا الائتلاف الحكومي الواسع. إذن المسألة لا تتعلق بالنهضة، المسألة تتعلق الآن بما يشبه الإجماع داخل الكتل السياسية البرلمانية حول الدعم الاستقرار السياسي، ومنه دعم الاستقرار الحكومي عبر هذا التحوير الوزاري. لديكم 9 وزراء في هذه الحكومة في الوقت الذي تحتكم فيه حركة النهضة على 5 وزراء فقط. سيدتي السيدة يسرى الميلي يقول ضيفي هنا في الاستوديو، ويقول أيضا إن رئيس الحكومة، ونعود إلى هذه النقطة، غير ملزم دستوريا بالتشاور مع رئيس الدولة إلا فيما تعلق بوزارتي الخارجية ووزارة الدفاع، لا أكثر ولا أقل. يعني وأنا سألت لماذا كيف علم رئيس الحكومة أن السيد رئيس الجمهورية لا يريد تغيير وزير أو أكثر، وزير الدفاع ووزير الخارجية. بالعودة إلى وزراء نداء تونس، نحن عبرنا عن رفضنا لتواجد السادة الوزراء في الحكومة الحالية، وهذه فعلا محل نقاش داخل الأطر الحزبية، وسنأخذ القرار المناسب لهذا. أنا أعيدكم إلى سابقة أخرى حدثت في هذه الحكومة بالذات، في علاقة طبعا بالاستقرار السياسي. هذه الحكومة تتعمد ضرب الأحزاب. صارت حادثة مماثلة مع حزب آفاق تونس عندما سحب دعمه للحكومة الحالية، فأجبر رئيس الحكومة، وأنا أتحمل مسؤولية كلامي، أجبر رئيس الحكومة الوزراء المنتمين لحركة آفاق على الاستقالة مقابل بقائهم في الحكومة. وهذا ما يفعله أو يحاول فعله مع وزراء نداء تونس. أيضا لقد فتت كتلة آفاق تونس وأخذ منها ما أخذ لدعمه طبعا في الكتلة الجديدة التي كونها كتلة الائتلاف الوطني التي سماها هكذا. هذه فلسفة الحكومة الحالية. الحقيقة ليس هناك لا معالجة للوضع الاقتصادي والاجتماعي، ولا رغبة في الإصلاح، ولا رغبة في تبني أي نقطة من نقاط وثيقة قرطاج. واعذروني لننسى وثيقة قرطاج، لأن السيد يوسف الشاهد لا يحترمها ولا يحترم أيضا مؤسسة قرطاج، ولا يحترم الأحزاب والمنظمات المنضوية التي كانت منضوية تحت وثيقة قرطاج. هو فقط يحترم حركة النهضة، وهي المكون الأساسي للحكومة الحالية. نعم. لم يقع إجابتي على سؤال ماذا ستفعلون ب9 وزراء و2 كتاب دولة من حزب نداء تونس بهذه الحكومة. نعم. هذا الكلام كانوا يقولونه منذ شهر على الأقل، ولم يتخذوا أي قرار. الحقيقة تقول ضيفتي أن الحقيقة أن هذه الحكومة تفتت الأحزاب. هذه الحكومة لا يهمها استقرار البلاد، لا يهمها المستقبل البلاد، ولكنها تفتت الأحزاب وتفتت الكتل الحزبية وتناول لا أكثر ولا أقل. الأحزاب التي تفتت إلا لكونها عندها أسباب داخلية للتفتت. رئيس الحكومة عندما طالب وزراء آفاق تونس لأنهم دخلوا للحكومة بعنوان الحزب، باسم الحزب، في إطار مفاوضات باسم الحزب، الحزب قرر عبر أمينه العام الخروج من الحكومة. فبطبيعة الحال رئيس الحكومة طالب الوزراء الذين أتوا من هذا الحزب: هل ستبقون؟ إذا ستبقوا باش تبقوا بصفة
مستقلة أم ستخرجون بموجب قرار الحزب. هو خيارهم وهم اختاروا، وهؤلاء الناس مسؤولين ويعرفوا المصلحة الوطنية كيف ما يعرفوا مصلحة حزبهم، كيف ما يعرفوا مصلحتهم. حينئذ التناقض الحقيقة كبير. السيد رئيس الحكومة يوسف الشاهد جاء به نداء تونس، زكى حكومته الكتل البرلمانية وعلى رأسهم كتلة نداء تونس. في 28 جويلية تقدم السيد يوسف الشاهد بمطالبة لمجلس نواب الشعب بتزكية وزير الداخلية. نداء تونس بعد أن تردد زكى وزير الداخلية. إلى حين هذا الوقت الحزب يؤيد هذه الحكومة. إلى حين هذا اليوم رئيس الحكومة يعد من حزب نداء تونس، جمد، ولكن بعض قيادات نداء تونس تقول لا يزال من نداء تونس. ينبغي أن يرسي هذا الحزب على موقف. السيدة التي تتحدث اليوم هي أصلا من حزب الوطني الحر، وهذا الحزب منذ شهر فقط كان كتلته البرلمانية كانت جزء من كتلة السيد يوسف الشاهد. حينئذ اندمج هذا الحزب، خرج من كتلة يوسف الشاهد واندمج تماما في حزب نداء تونس. من يفتت الأحزاب في مثل هذه التحولات الفجئية؟ أنا أقول بأن عندما نتحدث عن الاستقرار السياسي باعتباره استحقاق وطني، اليوم البلاد داخلة على تصويت على ميزانية. جيد. حتى أعود إلى ضيفتي سيدة يسرى الميلي. ضيفي يعيب عليكم التذبذب، يعيب عليكم السياحة الحزبية، وآخرون يعيبون أيضا عليكم ما ذهبوا لوصفه بالقول أنكم أنتم من أردتم هذه النتيجة وحشرتم حتى رئيس الحكومة يوسف، أو حاولتم حشر رئيس الحكومة يوسف الشاهد في الزاوية من خلال وضع العصا في العجلة، من خلال محاولة إسقاطه عكس ما مصلحة البلاد وعكس الاستقرار الذي تقتضيه هذه المرحلة. ردك ضيفتي سيدة يسرى الميلي من تونس العاصمة على ما قاله السيد رضا إدريس. يعني قبل كل شيء أريد التعقيب على كون الاتحاد الوطني الحر أو محاولة التقارب مع كتلة الائتلاف الوطني السابقة. أريد القول أننا بعد أن اكتشفنا أن هذه الكتلة لها أهداف أخرى مخالفة للأهداف البرلمانية، كنا ذكرنا أيضا أنها تستعمل وسائل الدولة وتستعمل النفوذ رئيس الحكومة لتكوين مشروع سياسي بنفوذ الدولة وبمباركة حركة النهضة، ولهذا انسحبنا وأعلنا الاندماج مع حركة نداء تونس، وذلك لإنقاذ الحزب الأول أو لتدعيم الحزب الأول في انتخابات 2014 حتى طبعا لا يترك وحيدا في الزاوية كما قلت سيدي ويكون سهل الضرب. بالرجوع كيف ما كان السؤال من فضلك؟ يعني سألتك مع ضيفي هنا في التذبذب يعيب عليكم التذبذب. السياحة البرلمانية كانت تحدث عنها رئيس الجمهورية، وآخرون يقولون أنكم أنتم تجنون ما ذهبتم أو إليه، بمعنى أنكم حاولتم في فترة ما حشر رئيس الحكومة في الزاوية، الإسقاط، القضاء عليه، ضاربين عرض الحائط أنتم باستقرار البلاد. هل هذا الأمر صحيح؟ لا، غير صحيح. كل الأرقام والمؤشرات وكل طبعا آراء الطيف السياسي وأيضا المنظمات الوطنية وكل المراقبين والباحثين في الشؤون الاقتصادية والاجتماعية تعرف أن هذه الحكومة تقريبا يعني من أكثر الحكومات كارثية منذ 2014، وتعرف أيضا النتائج التي وصلنا إليها والأرقام المخيفة الحقيقية طبعا المخيفة للاقتصاد الوطني، وأيضا حالة عدم الاستقرار الاجتماعي التي نعيشها بسبب هذه الحكومة. هي ليست مشكلة شخصية مع السيد يوسف الشاهد،
هو تقييم واضح للحكومة الحالية، وهي معناها حكومة قد فشلت فعلا، ولا ندري إلى الآن لماذا حركة النهضة وحيدة تدعم هذه الحكومة، ولا نعرف طبعا الأسباب، والآن أصبحت واضحة الأسباب بعد التحوير الأخير. أعرج أيضا على عدد أعضاء الحكومة لحركة النهضة، هم ليس بالعدد الذي ذكره الأخ، هم 7 وزراء و3 كتاب دولة، وأيضا هناك عدد من أعضاء الحكومة هم محسوبين على المستقلين، ولكنهم عملوا في السابق مع حكومات الترويكا، ولا داعي لذكر الأسباب طبعا احتراما لأعضاء المذكورين المقترحين. نعم، لدي دقيقتان. سيد رضا إدريس، هذه الحكومة غيرت صورة المشهد الذي أفرزته انتخابات 2014، اتفق على ذلك الجميع، وربما يذهب البعض حتى القول أن في ذلك خيانة للتفويض الذي أعطاه الشعب للساسة، والبعض حتى ينادي بعرقلة مسار تنصيب هذه الحكومة. تعليقك باختصار شديد في دقيقة واحدة قبل أن نعطي. هو التغيير حصل داخل حزب نداء تونس الذي انطلق ب86 نائب وانتهى إلى 51 نائب. هؤلاء النواب الذين غادروا هذا الحزب شكلوا كتل أخرى وشكلوا أحزاب، حينئذ وقعت تحركات داخل مجلس نواب الشعب. هؤلاء الذين أصبحت لهم اختيارات سياسية أخرى، هل المطلوب من حركة النهضة باش ما تتعاملش معهم لكي يرضى من بقي في نداء تونس؟ نحن نبحث عن توافق إدماجي، توافق يشمل الجميع، ديناميكية شاملة للعمل التونسي المشترك. حينئذ نحن كنا طالبين ولا نزال نطالب إخواننا في نداء تونس وفي الوطن الحر قبل أن يندمج في نداء تونس أن نلتحق جميعا بهذا البرنامج الوطني على أرضية دعم هذه الحكومة والإصلاح من خلالها. هذه الحكومة السيدة كانت تدعمها وحزبها كان يدعمها من حوالي شهر، فحينئذ هل تبين الفشل خلال ال4 أسابيع الأخيرة؟ هذه مبالغات سياسية لتبرير موقف سياسي لحسابات انتخابية. نحن لا نرى بأن مشاكل تونس تتحل بالحسابات الانتخابية، نرى بأن المشكلات الوطنية تحتاج إلى الإجماع الوطني، وندعو الجميع إلى الالتفاف حول البرنامج الإصلاحي وحول العمل من أجل دعم هذه الحكومة والخروج بتونس من الأزمة التي إن لم نجد لها الحلول السياسية والاقتصادية والاجتماعية ستكون النتائج السلبية على الجميع. سيدة يسرى الميلي، يجب دعم هذه الحكومة يقول ضيفي، والدعوات ربما لتعطيل تنصيب هذه الحكومة. والبعض يسأل هل سيدخل رئيس الجمهورية في مناكفة سياسية نعم أم لا مع رئيس الحكومة؟ يقول أن هذا يجب استبعاده، هذا الأمر مرفوض من أجل استقرار تونس. ما ردك على ذلك؟ كلمة الختام لك لو سمحتي باختصار. يعني أظن أن تقدير الأمور مختلف بيننا. نقول أنها عملية انقلاب حقيقية، انقلاب على الشرعية، وانقلاب على نتائج انتخابات 2014، وانقلاب على كل الطيف السياسي، الأحزاب التي في الوسط التي تمثل الطيف الأكبر للتونسيين. هو انقلاب على مؤسسة رئاسة الجمهورية، وانقلاب على طبعا وهي مقاطعة للمنظمات الوطنية واتحاد الشغل وغيرها. يعني هي حكومة النهضة، ويجب إيقاف هذه المحاولة بكل الطرق. ولهذا نحن ندعو السيد رئيس الجمهورية إلى استعمال صلاحياته وإلى وقف هذه المهزلة الحقيقية في الساحة السياسية، وهذا الخطر الحقيقي على الانتقال الديمقراطي. أرجو أن ننأى بمؤسسة رئاسة الجمهورية عن هذه التجاذبات السياسية. ثانيا، إن كان خروج بعض النواب من أحزاب لتشكيل كتل وأحزاب أخرى هو خيانة للصوت الناخب، فماذا تقولين سيدتي بأن حزبا بأسره ينصهر في حزب آخر؟ هل كلفوكم الذين انتخبوكم أنتم أم نداء تونس بالانصهار؟ هذه اختيارات سياسية. انتهى الوقت. سيدة يسرى الميلي باختصار شديد تجيبين سيدة يسرى الميلي. انتهى الوقت. انتهى الوقت. سيدة يسرى الميلي، أرجوك الناس أحرار يختارون. وطنيا وقد صادق على قرار الاندماج.
أشكركم جزيل الشكر، كل الشكر، تجاوزنا الوقت بكثير. كل الشكر جزيل لكم عبر الأقمار الصناعية من تونس العاصمة السيدة يسرى الميلي عضو الديوان السياسي لحركة نداء تونس. شكرا جزيلا على تلبية الدعوة في الاستوديو أيضا. شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة سيد رضا إدريس عضو المكتب التنفيذي لحزب حركة النهضة. كنتما معنا في فقرة وجها لوجه.